عليكم. والله جو ازعاج اليوم. نوبة ترى ليش تراب وهوا عالي، ينعد على اساس مطر، شو ماكو لحد الان. رمضان كريم ان شاء الله مقدما عليكم وعلى عوائلكم، ان شاء الله يعود عليكم بالصحة والسلامة وصيام مقبول، تقبل الله الطاعات. سلام. عيني ازرع وردة، ازرع وردة. يلا توكل. جاي يزرعون ورد، جاي يزرعون ورد. عيني دكتور مرحبا. اهلا بالورد. الورد جايب الورد. وين هاي الزراعة شنو؟ يا الله التوفيق. تحياتيكم.